قبل ما تسجل في بايونكس، في غلط يكلف المستخدمين الجدد مكافأة الترحيب كاملة، وأغلب الناس ما يدرون إنهم سووه إلا لما يكون الوقت فات. المشكلة هي لو بحثت في جوجل عن كود إحالة بايونكس بتلقى مئات منها، بس كثير من هذه الأكواد تكون منتهية، مزيفة، أو ما تشتغل عند التسجيل. واللحظة اللي تخلص تسجيل بدون كود شغال، المكافأة هذه راحت، ما تقدر تضيفها بعدين. قبل ما نكمل، تنبيه سريع: الفيديو فيه رابط إحالة، ولو سجلت من خلاله ممكن أكسب عمولة بسيطة بدون أي تكلفة إضافية عليك. أنا مو مستشار مالي، وهنا ما في نصيحة مالية. العملات الرقمية فيها مخاطر، لذلك دايما أسوي بحثك قبل ما تستثمر. بعد ما خلصنا، هذا بالضبط اللي بتكلم عنه: وش هي بايونكس بالضبط، وكيف مكافأة 10,000 UST تشتغل، وهل المنصة آمنة، وكيف تستخدم رابط واحد عشان ما تغلط في الكود مرة ثانية أبدا. بحط لكم الرابط ومعاه كود الإضافة 888 مطبق في الوصف تحت. خلكم هنا لأني بوريكم ليش الرابط أهم من الكود نفسه. خلونا نبدأ بالأساسيات. بايونكس انطلقت عام 2019، مقرها الرئيسي في سنغافورة، وبنت سمعتها على شيء مختلف عن باقي المنصات. بدل ما تكون بس تداول فوري وآجل، عندها أكثر من 16 روبوت تداول آلي مجاني، مثل روبوتات الشبكة والDCA والمراجحة. ورسوم التداول عندها منخفضة حوالي 6.5%، أرخص من كثير من الأسماء الكبيرة. هالتركيبة هي اللي تخلي الناس ترجع لها. وإذا سجلت بكود الإضافة 888 تقدر تاخذ مكافآت ل10,000 UST. خليني أوريك كيف يشتغل الرقم هذا صدق، لأن هنا الناس يتلخبطون. الحقيقة اللي ما يقولونها لك كثير من الفيديوهات. هذه $10,000 مو كاش بكاملها تنزل في محفظتك وقت التسجيل، هي باقة مكافآت تفتحها خطوة بخطوة. كود الإحالة لازم تسجله وقت التسجيل، ما تقدروا تضيفوا بعد التسجيل، عشان كذا الرابط مفيد. أول ما تدخل، المكافآت تجي على مراحل. فيه مكافأة ترحيبية بسيطة عند التسجيل، فيه مكافأة إذا كملت تحقق الهوية أو كيك، ومكافأة إيداع لما تمول حسابك بالحد الأدنى، وفي زيادة لما تسوي أول صفقة أو تشغل أول روبوت. كل مرحلة تتخطاها ما تحصل على شيء. الخبر الجيد هو إن كل هذه تنفتح تلقائيا لما تسجل عن طريق رابط مكافأة 888. ما يحتاج تكتب الكود بنفسك. لا تقلق عن الخطأ في الكتابة. قبل تحط $1 في شيء لازم تعرفه. الصراحة هنا أهم من التطبيق. لو تطالع بيونكس في تراست بايلوت بتحصل تقييم تقريبا 2.4 من 5. وفي 2025 بيونكس وصلت لاتفاق مع الجهات التنظيمية في كم ولاية أمريكية بسبب ضعف في حفظ السجلات وأمن المعلومات. هل هذا يعني إنك تهرب؟ مو بالضرورة، بس تستاهل الصورة كاملة قبل القرار. خلنا نحط الأمور في السياق، لأن لكل قصة وجهين. في جانب الأمان، بيونكس تشتغل كخدمة مالية مسجلة في أمريكا. تنشر إثباتات احتياطيات فحصها مدققون مستقلون يبين إنها تحتفظ باحتياطي أكثر من الأصول. يوفرون مصادقة ثنائية، ويسمحون لك تحط عناوين السحب في القائمة البيضاء لحماية الفلوس لو الحساب اخترق. هذا رأي صريح. بايونكس مناسب للي يبغون رسوم منخفضة وروبوتات تداول آلية بدون دفع لأدوات خارجية. إذا هذا ينطبق عليك، الحل الذكي بسيط: ابدأ بمبلغ صغير، شغل المصادقة الثنائية، وتعود على الوضع قبل ما تزيد استثمارك. وإذا قررت تجرب، هذا الوقت اضغط على رابط بونس 88 بالوصف. الكود يتفعل لحاله، بس أكمل تسجيلك. بشرح لك كل شيء خطوة بخطوة عشان تشوف السرعة. خطوة 1: اضغط على الرابط بالوصف وراح تلاحظ كود بونس 9 جاهز لك. خطوة 2: ادخل إيميلك وكلمة المرور لإنشاء حسابك. خطوة 3: كمل توثيق الKYC ببطاقتك وصورة سيلفي سريعة. خطوة 4: سوي أول إيداع لك لتفعيل أول مكافأة. هذا كل شيء. العملية ما تأخذ إلا كم دقيقة، وكل مكافأة تتفعل تلقائيا لأنك دخلت من الرابط الصحيح. ما يحتاج تدخل كود ولا تحتار. يلا نجمع كل هذا. باستخدام رابط بونس 88 يعني أنك تتجنب الغلطة الأكبر، اللي هي كتابة كود ميت أو مزيف بيدك. يحطك في مسار مكافآت توصل قيمتها $10,000 أمريكي، تتفتح خطوة بخطوة كل ما تخلص مهمة. والحين تعرف المخاطر الحقيقية وكيف تحمي نفسك بالضبط، وهذا أكثر من اللي كثير يتعلمونه قبل ما يبدأون. بس تذكر إن العروض زي هذه ممكن تتغير، لذا يستاهل إنك تتحرك مدام العرض الحالي موجود. الرابط مع كود بونس 82 منتظرك تحت في الوصف،
ضغطة واحدة والكود يشتغل لوحده. لو عندك أي أسئلة حطها في التعليقات وأنا بقدر الإمكان بجاوب الكل. خذ وقتك، ابدأ بشيء بسيط وتاجر بذكاء.